السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني في الله في حلقة جديدة على قناة استثمار والتعدين. أولا قبل بداية فيديوهاتكم اشترك في القناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا بكل جديد. كما إخواني في الله عفوا أعجبتكم الترجمة كما أخبرتوني في الفيديو وأيضا في المجموعة وفي التعليقات إخواني في الله. إذا إن شاء الله سوف أقوم بترجمة جميع الفيديوهات من الآن فصاعدا، ما عدا إخواني في الله الفيديوهات التي تكون أطول من 20 دقيقة فلن أستطيع صراحة، لأن البارحة فقط الفيديو مع ضيق الوقت ترجمة الفيديو فقط 9 دقائق أخذ مني حوالي 4 ساعات، لأني أقوم بترجمته يدويا إخواني في الله. لا يوجد أي تطبيق أو أقوم بتقسيم فيديو وأقوم بإضافة ترجمة. لذلك إخواني في الله فقط يعذروني عن الفيديوهات الطويلة، ولكن هذا سوف يكون مترجم إخواني في الله. كما يكون في الله دعم هذا الفيديو بلايك لكي يصل إلى أقصى عدد ممكن من الناس، ونشره مع أصدقائكم المهتمون لتعم الفائدة. فإذا يا إخواني في الله سوف نبدأ بتحليل بيتكوينين، ولكن لتفهم هذا التحليل شاهد فيديو البارحة، من الضروري عليك أن تشاهده لكي تعرف الطريق، لأني نحن قادمون إخواني في الله. أرى أن التفاعل نقص قليلا إخواني في الله، 71 مشاهدة مقابل الفيديوهات السابقة إخواني في الله. المهم كما تقوم ضمن مجموعتنا هنا نقوم بمناقشة التحليل وأيضا نقدم بعض التوصيات. أي استفسار حول أي عملة تريد تحليلها أخبارها فقط انضم لنا، سوف تجد رابط أسفل الفيديو، وأيضا تابعني على انستغرام سوف تجد رابط أسفل الفيديو. سوف نبدأ بتويتر الخاص بإخواني في الله، انضم إلى 906 أخ متابع، أيضا الرابط في اليوتيوب. هنا يا إخواني في الله كما ترون قلت لكم في عام واحد سوف تشكر الله إخواني في الله على شراء البيتكوين إخواني في الله. حاليا البيتكوين في طريق إلى 20,000 دولار، والإيثريوم إلى 1000 دولار إن شاء الله. خصوصا نركز على الإيثريوم حاليا بسبب التمويل المركزي حاليا في ارتفاع إخواني في الله. الإيثريوم إخواني في الله أتوقع ارتفاع أكثر من 1000 دولار في نهاية العام. أما البيتكوين فحدث ولا حرج إخواني في الله، ولكن يتوقع وصوله إلى 50,000 دولار. أنا واثق صراحة واثق من البيتكوين والإيثريوم، خصوصا هاتين عملتين مخزن منهما إخواني في الله. فقط إخواني في الله تابعني على تويتر، وسوف تقوم بقراءة جميع الأخبار إخواني في الله. سوف نأتي إلى سوق العملات. كما ترون الدومينوس بيتكوين 57.3%. حاليا كما ترون السيولة تخرج من جميع العملات تذهب إلى البيتكوين. كما ترون 10,802 بيتكوين كاش أيضا إخواني في الله، لكن معظم العملات حاليا في احمرار بسبب أن كل شيء يذهب إلى البيتكوين إخواني في الله. كما ترون يجينا مثلا هكذا. نعم إخواني في الله، السيولة تخرج من العملات تذهب إلى البيتكوين إخواني في الله، جميع العملات بدون أي استثناء. كما ترون فقط مجرد عملات بسيطة عليها أخبار قوية التي ترتفع. المهم سوف نكمل تحليل بيتكوين إخواني في الله. هذا هو تحليل بيتكوين. سوف نبدأ بشرط 4 ساعات من الأحسن. نعم إخواني في الله، عفوا شرط 4 ساعات إخواني في الله. كما ترون سوف نزيل هذا الخط إخواني في الله، عفوا. كما ترون إخواني في الله بيتكوين بالأمس تحقق توقعنا وارتفاع جيد للسعر إخواني في الله، حيث سوف نأتي إلى هنا هذه المسطرة، وسوف نرى إخواني في الله البارحة تحقق توقعنا هكذا. نعم هنا وارتفع السعر بحوالي 6.20%، وصل إلى حوالي هذا الخط الأحمر 10,953. حاليا ثمنه في حوالي 10,784 إخواني في الله. كما قلت لكم هذا جيد للبيتكوين إخواني في الله. من المريح أننا تخلصنا من هذا المستوى 10,500 دولار. سوف نقوم بتعديلها قليلا. نعم 10,500 دولار إخواني في الله. صراحة تخلصنا منه ولله الحمد، لأنه كما قلت هي منطقة دعم قوية إخواني في الله، دائما تدعم سعر البيتكوين لأعلى إخواني في الله. أيضا كافحت البيتكوين على مدى شهور لكثرة إخواني في الله، وحاليا وفوق منها إخواني في الله، وابتعد عنها بدون أي مشاكل تذكر، لم يترنح أو يهبط مرة أخرى. كما قلت لكم إخواني في الله، رغم انخفاض الفوليوم كما ترون كافح بارتفاع بدون أي مشاكل. هذه إشارة جيدة للبيتكوين سواء في الحاضر أو في المستقبل إخواني في الله. أيضا سوف أوريكم مرة أخرى المتوسطات المتحركة التي تحدثنا عنها البارحة، خصوصا سوف نقوم بتعديلها، عفوا سوف نزيل. نعم
سوف نكتفي بالعشرين إخواني في الله، متوسط 20 كما ترون إخواني في الله. ارتد بالميل الأسبوع القادم، الأسبوع السابق في نهاية الأسبوع، وحاليا هو في ارتفاع إخواني في الله. يعني كما ترون يبدو نشاط رائع وفي اتجاه صاعدي متنازلين إلى هنا كما ترون أنه في ترند صاعد إخواني في الله، لما خافت مرة أخرى. يعني هذا إشارة جيدة إخواني في الله على المدى القصير للبيتكوين. سوف ننتقل مرة أخرى إلى الفريم اليومي ونقوم بتفت بقية المتوسطات. نعم، كما ترون إخواني في الله هذا الخط الأبيض يسمى بالمتوسط موفن أفريج 50. كما ترون إخواني في الله، والبيتكوين حاليا كما تلاحظون يكافح اختراقها. هنا تبدو كما أن البيتكوين يتوقف عند هذه النقطة، ولكن إخواني في الله ما زالت السمعات تحتاج إلى حوالي 5 ساعات و40 دقيقة بالضبط إخواني في الله. كما ترون إخواني في الله سيكون إذا اخترقهما سيكون شيء جيد للبيتكوين. يجب عدم قسم منطقة 10,000 دولار و500 مرة أخرى إخواني في الله، لأن كسرها سوف يكون إشارة سيئة إخواني في الله. لكن لماذا ذكرت هذه النقطة؟ لأنه يمكن أن البيتكوين مثلا أن يعود ويختبرها مرة أخرى إخواني في الله، ثم يصعد لاختراقها مرة أخرى كما تعرفون. يعني حاليا طبعا حاليا هو جيد جدا على المدى القصير، يعني في حال لم يعد. لكن طبعا ننتظر إغلاق الشمعة لرؤية أوضح إخواني في الله، كما أقول دائما كما يقول المثل: الشرط هو صديقك إخواني في الله. أيضا إخواني في الله وصلتني أسئلة حول الفجوة السعرية، ماذا عنها؟ بالنسبة للفجوة السعرية إخواني في الله كما قلت لكم يقولوني لن تتحدث عنها، وقد جربت أنا بها، أعتذر عن هذا. ولكن الفجوة السعرية ما زالت قائمة إخواني في الله رغم ارتفاعها. بالنسبة لمن لا يعرف الفجوة السعرية إخواني في الله هو مثلا أن السوق العقود الآجلة مثل الفوركس لا يعمل السبت والأحد مثلا. هذه الفجوة التي نتحدث عنها. في سوق العقود الآجلة مثلا السعر أغلق يوم الجمعة على سعر 9200 دولار إخواني في الله، وتم فتحه يوم الاثنين على سعر 9915، حيث أن المنصات تعمل 24 ساعة 7 أيام في الأسبوع. أما هذه فلا، الفوركس يفتح فقط من يوم الاثنين إلى الجمعة. كما ترون هنا تشكل مثل ما يشبه الفراغ إخواني في الله، يعني يشير ذلك للترخبط. هناك عدة فجوات إخواني في الله. أقرب فجوة كانت عند سعر 11,000 دولار هنا كما ترون 11,800 دولار. هناك فجوة كانت عند سعر 11,500. تم ملء جميع الفجوات تبقى هنا حسب قانون التحليل الفني. الفجوات لابد أن تملأ إخواني في الله مهما وقع. يعني هذا القانون 95% من الفجوات سوف تغلق. يعني هناك بعض الناس، وأنا أضم رأيهم لابد أن نغلق قبل أن نصعد، لأنه كثير يتوقع أننا إذا لم نغلقها سنعود لإغلاقها في المستقبل، وإذا كان السعر 12,000 دولار. أنا شخصيا لماذا أقول ذلك؟ لا أريد الصراحة أن أصل 12,000 دولار وهناك فجوة تقلقني كل مرة. يعني حاليا أنا وضعت أمر الشراء إخواني في الله على سعر 9835 هو منطقة الفجوة، حيث بعت بسعر 11,000 دولار. وهناك عدة إخواني ينتظرون. حاليا هذه ليست نصيحة للشراء وليست نصيحة للبيع، أنا أقول لك تحليلي وأنت حر أخي في الله في أموالك. يعني اشتري أو لا تشتري، يعني قم بتحليلك الخاص. كما قلت إخواني في الله هناك بعض أنا شخصيا أريد أن يكون مع فجوة، لا تكون هناك فجوة وأنا عند تحت 10,000 دولار وأنا في 12,000 دولار. كما تعرفون بعض الناس آخرين يقولون لنا بعد الفجوة لا يتم إغلاقها. هذا صحيح نوعا ما، ولكن إذا جئت من التاريخ 95 إلى 96% من الفجوات تغلق. طبعا هناك فجوة هنا على سعر 4,000 دولار لم تغلق صراحة. يعني جيت من المال سوف ترون الفجوات على سعر 9,000 دولار لم تغلق، على 4,000 دولار. نعم هنا على سعر 3,000، وهنا سوف ترون عدة فجوات. فقط قوم بالرجوع إلى هذه المنطقة في 2019 ما بين نهاية 2018 و 19 إخواني في الله، سوف تجدون العديد من الفجوات. لكن سوف ترون أغلقت إخواني في الله. طبعا مع بعض الفجوات طفيفة لم تغلق. كما قلت لكم إخواني في الله، حاليا إخواني في الله كما قلت لكم لا أريد أن تكون هناك فجوة تحت مني،
ولكن يعني يا اخواني في الله يعني من المفترض قبل ايام البيتكوين كان يجب ان يغلق فوق 13,000 دولار، حيث على منطقة وصل له انخفضنا من 12,000 دولار إلى 9,845، ولكن يا إخواني في الله لم يملأ الفجوة للأسف. حاليا يعني لولا فجوة سريعة سوف نكون فوق 13,000 دولار يا إخواني في الله، ولكن لم يتم إغلاقها، ولكن نام التخلص منها في القريب العاجل يا إخواني في الله. حاليا يعني أتوقع البيتكوين سوف يعمل مثل هذه الطريقة، سوف يأتي إلى هنا يعني يصعد قليلا ثم سوف يقوم بالعودة لإغلاق الفجوة ثم الصعود مرة أخرى إخواني في الله. يعني هذه الفجوة الوحيدة التي تبقت له، يعني إذا لم يحدث شيء خارج عن إرادة يعني البيتكوين سوف يقوم بإعادة الفجوة إغلاقها سريعا ثم الصعود إخواني في الله، حيث يعني تبقى من العام فقط 4 أشهر إخواني في الله، ومعظم يعني الناس مع الأزمة المالية الخاصة بحل الوباء إخواني في الله ربما سوف يذهب الناس إلى هذه العملة. كما تعلمون يا اخواني في الله هذا كل ما اليوم، اشترك في القناة تفعيل زر الجرس، عمل لايك لهذا الفيديو، ورحب بكم انضمام الى مجموعتنا، وايضا ارحب بكم، شرفوني بمتابعتي على تويتر. شكرا لكم والسلام عليكم.